ها هو صاحب، ها هو السلعة ديالو، ها هو غادي بكم. ها هو اللي بغى هنا يجي عند بي، السلعة ديالو. ها هو، ها هو السي بي. هادو فين وصلت؟ 400. 400، تبارك الله. ها هما 400 هادو، كلشي بحال بحال، ياك؟ 400. 350 منا. هادو 350. 260. 350 قلت لي. ها هما تبارك الله 350، 350. هادو 4000 درهم، 400000 فرنك هادو. ها انتم حولي تبارك الله قد العجلة هو 400000. وها الحولي قداش عاوده؟ 200. هادو 3000. انتم شحال بيي؟ 260. ها هما شوف تبارك الله قداش، 260. ها انتم، ها هو اللي بغى يجي الكوري ديال البركان ديال السوق الاسبوعي، ها هو بيي معروف هنا. بيي يقول لهم بيي فين راه، يعطيكم السلعة زين. ها هو بيي تبارك الله. الشرايه. ها هو 260 تبارك الله. حولي اللي كنت تديهم ب 500000 راه 260 درهم، 2600 درهم. ها تبارك الله، اللهم بارك. ها انت 2600 درهم. ها 34 كيلو، 35 كيلو ديال اللحم. 34، 35 كيلو، ياك؟ صافية ديال اللحم. تبارك الله، اللهم بارك. اللي بغى ب 2600 كاين 3000 درهم، كاين 4000 درهم، يجي يتصل هنا عند بيي. بيي راه معروف بيي، ها هو بيي معروف هنايا في الكوري. ها هو اللي بغى يجي عنده يجي عنده. ها هو. مرحبا مرحبا. ها هو تبارك الله. هذا 75 كيلو حتى 80 كيلو صافية اللحم، صافية. صافية اللحم. هذه اللحم هذه يجيبها 8. 80 كيلو. 80 كيلو. ديال اللحم. تبارك الله. 10 ديال البريد. ها انتم 530 الف فرنك تقريبا، 5300 درهم، ولكن راه يجيب ديك 80 كيلو. ها 80 كيلو صافية. صافي. ماشي حي ميت. ها انتم تبارك الله، ها هما 5300 درهم، ياك؟ حاجة زينة. السردي هذا السردي. سردي. اللي بغى يجي ها هو الكوري ديال السوق الاسبوعي هنايا، كلشي موجود ان شاء الله بحول الله. الرخاء تبارك الله. الحوال هذا صاحبي. ياك. ما نتلقاوش في الكوري، تلقات ما صاحبي. ياك. هكذا. صديق ديال المعقول. صافي شريكي، كي ما تلقاوش بيي تلقاو صاحبو. ها هو كما تشوفوا هاد الخرفان هادو راه تقريبا 4500 درهم هادو الواحد، هادو 450 الف فرنك تقريبا الواحد. تبارك الله. هادو هما اللي كانوا يديروا 6000 درهم، 6500، يديروا 4500 درهم. هادو اللي كتشوفوا فيهم، ها هو كتشوفوا هذا 4500 درهم، هذا 4500 درهم تبارك الله. هذا اللي كان يدير 7000 درهم، 4500 درهم. أوه رسول الله رسول الله. كما تشوفوا هذاك الحولي اللي راه يبان لكم عنده خط خضر، ها هو هذا. كما تشوفوا راني مزوميه، هذا اللي عنده نص تاع الشهر، نص ما عندوش. هذا كان تباع ب 4500. ها انتم شوفوا تبارك الله، هذاك اللي شفتوه قبيلة ديال الخضر تباع ب 450 الف. المهم هاد الكسيبه راه موجودة في السوق الاسبوعي، راه تما الكوريات، السوق الاسبوعي ديال بركان ديما راهم موجودين تما، كاينين دائما راهم كاينين تما.